بواد الزرقاء. مرحبا بك محمد علي. صباح النور، صباح الفل، تحية لكل الناس اللي تابعوا فينا على ترددات نسمة على مواقع التواصل الاجتماعي. تحية لكم من واد الزرقاء، واد الزرقاء اللي تبقى شامخة، واد الزرقاء اللي كانت وين ال barrage توا ولات هونية. واد الزرقاء باش نسألهم انا قبل الاسعار وقبل الخضرة، باش نسألهم كانت عندكم جمعية نتاع كورة وين مشات؟ ساعة هذا المعطى الاولاني. donc علاش انا قلت باش نسأل السؤال هذا؟ لانه في قرية كما واد الزرقاء لهنا ما ثم حتى مرفق نتاع الناس وين باش تفرد à part المقاهي هكا. اذا كان نحيوا المقاهي معناها الناس ما عندهم حتى شيء. كان ثم جمعية نتاع كورة على الاقل تحتوي العباد وتخليهم يلقاو وين يتنفسوا، تلقى متنفس. اليوم الجمعية نتاع الكورة هذه يظهر لي من عام 89 تنحات هكا ولا مش هكا؟ من عام 89. donc خلينا نرجع، يقول الفرنساوي on revient à nos moutons. خلينا نبدا. قداش الحملة سناري يا معلم؟ زوج حزم ب 1500، 10 كيلو ب 1500. 10 كيلو هكا؟ زوز نبدا فيها 5. راني نوزنهم يطلعوا اقل من 10 كيلو. اوزن هاونا ما ثماش بالقليل يعني. هكا قال لك 10 كيلو. نبدا. هاي. احنا اسف الاسعار حتى فلاحة مش خلينا نبيعوا. كيفاش؟ اي نعم. ضربونا الاسعار، قال الفلاح ما تبيعش. الفلاح شو ما يبيعش، يحب يبيع حاطين بلاكه باش يحب يربحوا هما. ايجا غاديك فلاح وما يبيعوش زاد برهز المرشي. انت فلاح؟ اي نعم فلاح، وريني الورقة. هذا الاشكال اللي حكينا عليه على البرقدان وطلع قائم الذات حتى في الخضرة. ان شاء الله هي القول. برا هز اسم هز ال marché ال gros و13% وندرى شنو 14%. اي خير من كل 14%. ماشي نبيعوا، ما نخدموش نحن، ما نخدموش. لا الناس زواولة. ندخل منزل بوزلفه باش نعبوا البرتقال، نجي فهمتني باش نخدموا عند الفلاح طول. اتفقوا البارح ما عادش دينار اخي، دينار سمحنا لي بالله سامحنا اخي. هو غاديك نحن باش نربحوا شوية في الميزان، مش نربحوا دينار فهمتني، مش ما عند الفلاح باش ناخذوه مازوت فهمت الغلاء. قلت لك تفضلت الاشكالية غاديك اعطيني quittance كيفاش نزيدوا فهمتني في ال marché باش نخلصوا quittance ات. خذ لي البرقدان الحلول هنا ثم شوية بلايك على الاقل، خذ البلايك هاي خليهم ما يسالش. اسمعني وليد، كي نبداو في قرية كيما هكا خليهم هاهم صورهم الكل الصغيرات هاك، هاي خليهم يبداو شيخين هكا هاو. يلا خذ البصل ب 700، اللوبيا بقداش هذيا؟ ب 2000. شنو هي البلاكه شبيها هكا؟ لا شنو هي البلاكه؟ انا صحيحه توا، هذه ولا هذه؟ ل 2000. انا باش تمشي انت باش تدورها هكا تحط 2200. هاي ناحية هكاك. انا خذيته كيلو تومسون ب 1200. ما نجمش نحكي مع اربعة من الناس. انا خذيت تومسون ب 1200 تويكا ب 800. مو ديما خاطر السوق باش يروح توا. كيفاش؟ في اربع دراج ولا السوق مش يروح؟ لا جات على خاطر الكاميرا. هاتوا نمشي ونقولوا له الكلام هذا. شنو؟ هاتوا نشوفوه. تو نشوفوه. بدينار وب 1500. شنو؟ الخاصة امس يبيعوا فيها بدينار وب 1500 واليوم ولا يبيعوا فيها ب 500، علاه؟ والله اللي نعرفه سامحني تو الراجل كاين اللي نعرفه انا. نحن واد الزرقاء ديما الخضرة يغلونا فيه برشا برشا برشا. انا جيت لواد الزرقاء على خاطر جات شكايات وقالوا لي راهي الدنيا غالية. لا يبيعوا له بسوم معناتها ماهوش normal خلاص. اليوم بركة رخصوا فيه. نقعدوا نجوا كلنا راحة. يجوا مرحبا بكم في كل وقت. باهي باهي، انت اش طيبي نهار لحد هنا نهار السوق؟ اليوم كسكسي ملوخية. لا كسكسي كسكسي. ما يسالش السلاطه نحيها لهم، جاه ربي نحيها لهم، راهم حنا نهار السبت ولحد. باهي الزرقاء ما فيها كان الخبيزه، كان الخبيزه والحوت نتاع ال barrage والحوت هذا معنا والطابونه حاجة اخرى. اي والطابونه معروفة هذيك الطابونه في واد الزرقاء معروفة. اي ها بابا تقرا انت؟ اي ربي ينجح. هاي عايش ولدي، هلا بيك، سايس لي روحك ما يسالش. أنا شوف له التمسن. هاي شوفك التمسن، شوفك لها. والله ان شاء الله البلايك هذه صحيح، ماشي بلايك نتاع كاميرا. وكاو. هاني قلت لك انا ان شاء الله البلايك هذه صحيح. الصباح من الصباح الى هنا، الصباح سوم وتو سوم. قداش سوم من الصباح بالله؟ والله ما نعرفش، الله اعلم، ما نبقاش هي 1000 سوم ما نعرفش كذا. يلا حال. خلينا بلا ديما نحكيو على هالممارسات هذه. اللي معناتها الكاميرا رانا احنا ماناش مراقبة، ماذا بينا نعطيو للناس المعلومة الصحيحة، السوم الصحيح. اما مش احنا نمشيو والبلايك تتبدل. غالي غالي الدنيا كل غالي لنا كلها غالية. اكيد يا صاحبي. هربت المراة هكا باش نسالوها على الدنيا، هربت علينا هكا. اهلا بك. بلا جاسم، راهو انا قراري اني ما نصورش الفلفل والطماطم، مش وقت. خلينا la rigueur نشوفوا شوية بطاطا. غالية ولا مش غالية؟ بطاطا رخيصة اليوم. بطاطا قد سوم؟ دينار و80. جديدة هذه؟ جديدة تاع بو سالم هذه؟ تاع بو سالم. تاع بو سالم. هذه معبيه البارح من بو سالم. بلاش quittance؟ لا بال quittance. بال quittance. تفضل. ما يسالش، الله يبارك. ما يسالش، ترى سامحونا الاولاد. هاي هذه قديش؟ هذه مش جديدة. سمعوا بنسمه جت انا بدلوها دينار. قداش كانت؟ كانت 1200 و1300. كانت 12 و13. لا ال chiffre جديد ولا لا؟ جديد. هذه بالكمشه. رد بالك على روحك، سايس روحك، سايس روحك. شنو؟ شنو اللي ب 2700؟ الطرف بات واش خذيت اخت؟ ب 700 هذه، هذوما ب 2000، هذوما ما نعرفش بقديش، وهم يجيبوا ويحط. لا غالية غالية الخضرة. صور وقال لك اجي خلينا نشوفوا البسباس غاديك، البسباس العربي قداه؟ 4 804. شوف شوف هاكا affaire. صور صور صور. والخس بقداش؟ ب 500. هاي المرأة قالت لي ب 1500 كنتوا تبيعوا فيها. باهي سايس روحك، سايس روحك، ديما نسايسو. قداه مدالينا غادي؟ بدينار، بدينار. هذه سلعة المنزل، هذه نتاع. اهلا بيك. انت تبيع هنا؟ تعاون فيك؟ المدالينا بلاش فلوس بدينار. هاي بيه. كيلو بدينار. اهلا بالمعلم. مرحبا بيك. يعيشك يعيشك. هاني واحدة. كيفاش يا حاجة؟ مش رخيصة، مش رخيصة. باهي اهلا بيك معلم، على سلامتك. هاني بحذاك في واد الزرقاء. هاي وينهم اللي يبيعوا في الطابونه؟ ولا كان نتاع جماعة الكياسة كهو؟ ما يجوش لهنا للسوق، ما يجوش للسوق. هاي نمشوا لهم غادي. باهي هاتوا نمشوا لهم غاديك. هاك الطماطم بالله. لا مش حاجة، مش حاجة، مش حاجة. خلينا نشوفوا الحاجات الشتوية. عربي هذايا غالية. هاي قداش هذاك؟ ب 400. استنى ساعة، ب 400 مع الكاميرا ولا بعد الكاميرا؟ تو نحب الصحيح. القنارية، الخرشف، ال 500 هذه الربطة بسلة حاملة. والكردون بقداش؟ هاي باهي. بقداش شريت الحار عظم؟ هذه جبتها من الدار باش ناكلها. بقداش شريتها؟ لا ما شريتهاش، قلت لك جبتها من الدار. اي يا اخي من الدار عندك دجاج انت بيت في الدار. دار المراة بحذانا مدت لي. مدت لك. هيا باهي هيا باهي. احنا على كل اكيد باش تكون لنا عوده للسوق. اكيد باش تكون لنا عوده للسوق هذيا، اكيد باش نرجعوا في مناسبات اخرى ان شاء الله، باش نرجعوا نهار السبت وقت اللي يبدا السوق باش نقفوا على حقيقة الاسعار، وهكا نكونوا كملنا جولتنا في واد الزرقاء. نتقابلوا غدوه باذن الله في موعد متجدد. الى اللقاء.